اريد اغني، شنو اغني؟ اغني حاتم العراقي من غنى اصعد جبل وانزل جبل، المن؟ فدوى العيون الغالي. ايه، هسه اسلم على ايهاب، ما ادري يوصل الصوت؟ هلا ايهاب، يوصل؟ راح اهدي لك اغنية ايهاب. ايه، اصعد جبل انزل جبل، اصعد جبل وانزل جبل، فدوى العيون الغالي. اولك شو اخذك الطرب، والله صدق، اصعد جبل وانزل جبل، فدوى العيون من العيون الغالي. يا هو الغالي، يا هو الغالي. هسه المشكلة انا شنو؟ ها، عيون عقيل، هاي الاغنية لعيون عقيل. اي والله زين، بس المشكلة اذا تبربدت هنا شلون يفيدنا عقيل؟ ما يفيدنا عقيل، يا هل يفيدني؟ بس والله تعبت صدق، غير تعبت، فحطت هوبي، فحطت بالعباس، فحطت. اي والله صدق الراد له حيل. اي والله. المهم هاي اغنيتي هنا، بلكي استاذ ايهاب يقرب لي ال zoom شوي علي. طبعا المسافة بيني وبين ايهاب بحدود ال 15 الى 20 متر. جزاه الله الف خير اللي سوى هذا المايك وهذا جهاز الصوت، خلاه يسحب هيك مسافه، لان ايهاب ما يقدر يوصل لهنا ويصور هذا شنو هذا؟ كل شيء ما بيه هذا. شنو هذا؟ شبيه هو حتى يصوره؟ شبيه هو حتى يصوره؟ مجرد قطع كونكريتيه متراكمه، اكداس من النفايات وهالسوالف هذه. الحمد لله والشكر، احنا بلديه ما عندنا. اذا واحد يقول عندنا بلديه، اقول له خلي البلدية تطلع الى مدخل ديوانيه سنيه. وهسه بامكان زميلنا العزيز ايهاب الحلق الورده يطلع لنا قطعه مدخل الديوانيه من جهة السنيه. هذا كدس النفايات والانقاض المتراكمة وين موجوده؟ امام ثانوية التفوق الاهلية للبنين الثالثه، موجود بصفها، حائط على حائط، منظر يسر الناظرين. بعد اللي يعجبه يجي هنا يباوع بكيفه، اللي ما يعجبه بكيفه، اللي يريد يجي يشتغل هنا ضمن واجبه بكيفه، اللي ما يريد يجي يشتغل هم بكيفه. احنا علينا شنو؟ علينا نقول لكم تعال يا مسلمين باوعوا هذه القذاره في مدخل محافظه. زين، كل احنا هسه، انا واحد من الناس الله شاهد، يوميا بالليل احط المكناسه اجلكم الله واكنس الباب واندار للحديقه، اكنس شنو؟ اكنس الشجر، الورق الواقع من الشجرات وما ادري شنو قدام باب مكتبي. ما بيها استنكاف، لان اذا يجيني خطار شو يقول؟ اذا هذا بابه هيك معناها هذا قذر، صح لو لا؟ تنقال لو ما تنقال؟ كلكم تعرفوه. طيب، اذا مدخل المحافظة هذا، شنو الصورة اللي راح اعكسها لمن يدخل هذه المحافظه؟ هنا الناس راح تذب الصوت وين؟ تذب الصوت بادارة المحافظه، بالمحافظ، بالمجلس، بقائم المقام. زين، هم هذول هذا شغلهم؟ لا، لو شغلهم هذا شغل، اكو دائرة مختصة هنا يفترض انه هي اللي تشتغل هاي السوالف. بس اذا الدائرة قاعدة ما تشتغل، ما تتابع، تكون هاي النتيجه. هاي النتيجة ايش تعكس؟ تعكس الصورة السلبية على من؟ على إدارة المحافظة، سواء كانت الحكومة التنفيذية أو التشريعية أو حتى القائم مقامية. لذلك أصعد جبل أنزل جبل، فدوى العيون الغالي، فدوى العيون الغالي. وتحياتي لإيهاب الحلقي، الله فوق وإيهاب الحلقة بالقاع. يلا شكرا.